الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ورسولنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، الله سبحانه وتعالى كرمنا وشرفنا وخلقنا في بيوت المسلمين، فأصبحنا نفتخر بالإسلام. وما أكثر من لم يدخل في الإسلام بسبب أنهم ما ولدوا في بيوت المسلمين. إذن ما عزنا وما فخرنا وما شرفنا إلا أننا ولدنا في بيوت المسلمين. وما ذنب هؤلاء الكفار إلا أنهم ولدوا في بيوت غير المسلمين. يجب علينا إخوة الإيمان والعقيدة أن نشكر الله عز وجل وأن نحمد ربنا عز وجل بأنه خلقنا وبعثنا في بيوت المسلمين فأصبحنا مسلمين. ثم الله سبحانه وتعالى أعطانا هذا القرآن الكريم. القرآن هو مصدر كل الخير، القرآن هو مصدر العز، القرآن هو مصدر السعادة ومصدر الرحمة ومصدر كل الخير ومصدر الانتصارات. إذن ينبغي علينا كمسلمين وكمتبعين للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ألا ننسى هذا الفضل وألا ننسى هذا القرآن الكريم الذي أمامنا والذي يكون في رفوفنا وفي رفوف مساجدنا. يجب علينا أن نهتم بهذا القرآن الكريم. نشكر أولئك الناس الذين يهتمون بهذا القرآن ويخدمونه قدر ما يستطيع، فالله سبحانه وتعالى سيعطيه وسيمنحه عزة لا ترى في الدنيا، وإنها ترى 100% في الآخرة. فنحن الحمد لله أمة بعثنا في ظلال القرآن الكريم، وهذا الشهر الذي نمر به قال الله سبحانه وتعالى فيه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وكذلك قال الله سبحانه وتعالى في آية الوضوء قال: لا يريد الله ليجعل عليكم من حرج. فلنفهم جميعا أن الدين ليس فيه أي حرج، أن الدين ليس فيه أي ضيق، أن الدين ليس فيه أي مشقة وأي شقاء، وإن هذا الدين جاء لكي يعزنا، لكي يشرفنا، لكي يكرمنا، لكي ينجحنا في الدنيا والآخرة، ولكي يجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. ولكن على الأسف الشديد نحن لا نأخذ ولا ننظر إلى هذا الدين بهذه الرؤية وبهذه النظرية، بأن هذا الدين هو الذي سيشرفنا وهو الذي سيجعلنا منتصرين في الدنيا والآخرة. إذن يجب علينا أن نعود إلى القرآن الكريم، لأنه مصدر كل خير ومصدر كل سعادة. إذا أردنا السعادة نرجع إلى القرآن الكريم، أردنا الانتصار نرجع إلى القرآن الكريم، لا نقطع من القرآن الكريم. يجب علينا أن يكون لنا وردا يوميا
من قراءة هذا الكتاب، لأن هذا الكتاب كلما أخذنا وردا يوميا على أنفسنا كلما أخذنا على أنفسنا نصرة من الله سبحانه وتعالى ونصرة من الله ورحمة من الله سبحانه وتعالى. إذن لا ينبغي لأي مسلم يتنفس في هذه الأرض ويتنفس في الإسلام أن يعيش وأن يقضي يوما ما بدون قراءة الكتاب وبدون قراءة القرآن الكريم. لا ينبغي لأي مسلم يعيش في هذه الأرض أن يقضي ذاك اليوم بدون قراءة القرآن الكريم. لماذا؟ إذا ترك هذا معنى ذلك إنه قد أسس عمله بأنه سيأخذ وسيبحث وسيجد سعادة بدون القراءة وسيبحث هذه السعادة بدون قراءة القرآن الكريم. إذن لابد أن نعتقد اعتقادا كاملا اعتقادا جازما أن السعادة والفوز والنجاح والفتح والنصرة والرحمة لا تأتي ولن تأتي إلا بتمسكنا بتشبثنا بهذا القرآن وبهذا الكتاب الرباني الذي قال الله فيه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن بينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. هذا واحد. هناك رسالة أخرى من هذا القرآن الكريم. نحن نقضي هذا الشهر شهر رمضان الكريم قد نعتقد أن هذا الشهر هو شهر قراءة القرآن الكريم فقط أو شهر النوافل أو شهر العبادات أو شهر الاعتكاف أو شهر كذا وكذا وكذا، ولكن نحن ننسى الجانب النبوي من هذا الشهر المبارك. لماذا؟ النبي صلى الله عليه وسلم اضطر إلى اتخاذ غزوة بدر الكبرى في شهر رمضان المبارك. النبي صلى الله عليه وسلم في البداية خرج للقافلة، ولكن هذه القافلة تسلقت وذهبت إلى مكة وجاءت هناك جماعة من مكة لكي يقاتلوا هؤلاء المسلمين، ولكن الله سبحانه وتعالى بسبب نيتهم الصادقة وبسبب اعتمادهم على الله وبسبب وجود هذه المعركة في شهر رمضان المبارك الله سبحانه وتعالى نصرهم وأعزهم بالفتح والنصرة بسبب وجود هذا الشهر شهر رمضان المبارك. وكذلك نحن ننظر إلى فتح مكة. فتح مكة حدث في رمضان، يعني قد يعتقد الناس أن شهر رمضان النبي صلى الله عليه وسلم لماذا اختاره لهذه المعارك ولهذه الحروب ولهذه المصادمات؟ لماذا اختاره؟ لأنه كان يعرف معرفة تامة بأن النصر قد يرتبط بشهر رمضان المبارك. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان اليوم العاشر من رمضان في الثامن من الهجرة، فالنبي صلى الله عليه وسلم خرج من المدينة إلى مكة لكي يدخل في مكة، ولكن حدث هناك اصطدامات، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان صائما والصحابة أيضا كانوا صائمين، ولكن قبل دخول مكة هم الناس جلسوا في مكان ما، فبعض الصحابة كانوا اشتكوا بالمشقة وبالتعب بسبب الصوم، فالنبي صلى الله عليه وسلم ماذا فعل؟ النبي صلى الله عليه وسلم دعا بقدح بعد العصر، قدح من الماء بعد العصر وشرب وقال لهم اشربوا من هذا. انظروا هذا هو رمضان، صوم رمضان، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يفطر بعد العصر والوقت بعد قليل سينتهي والوقت يحين للإفطار، ولكن يترك هذا الإفطار ويفطر قبل هذا الوقت ولا يؤخر هذا الجهاد. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعرف بأن الصوم له قضاء بعد شهر رمضان، ولكن الجهاد والمعركة ليس له أي قضاء. إذن كان النبي صلى الله عليه وسلم يرسخ هذه المعنوية الكبيرة، المعنوية العميقة في قلوب المسلمين حتى يعرفوا مكانة شهر رمضان المبارك. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما فعل هذا وبعض الناس لم يفطروا، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن بعض الصحابة لم يفطروا يا رسول الله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ أولئك العصاة. انظروا إلى كلام النبي صلى الله عليه وسلم،
يعني الواقعة تقتضي بأن يمدحها النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن بسبب المعنوية، معنوية الجهاد، معنوية شهر رمضان المبارك، معنوية هذا العمل الذي قام به وأصحابه مع النبي صلى الله عليه وسلم، قال لها هذه الكلمة فقال أولئك هم العصاة. ماذا نفهم من هذه القصة؟ وماذا نفهم من هذه الواقعة؟ نفهم من هذه الواقعة أن شهر رمضان فعلا والله هو شهر الانتصارات، وشهر الفتوحات، وشهر إقامة الأعمال، وشهر التخطيط. لا بد أن يخطط المسلم في هذا الشهر المبارك، لا يضيع هذا الشهر بدون التخطيط الكبير. المسلم يحدث له حوادث كثيرة في طول عام، يحدث عليه حوادث كثيرة في طول العام، ينبغي عليه أن ينتظر هذا الشهر لكي يكمل خطته في هذا الشهر وينفذ هذه الخطة في هذا الشهر رمضان المبارك. هناك فتح مكة، وهناك فتح الأندلس حدث في شهر رمضان المبارك، هناك معركة حطين، وهناك كذلك معركة كوالالمبور، معركة ماليبار، هذا الذين يعني في 1980 من الميلادية هم قاموا أهل كيرالا، هم قالوا ضد الحكومة التي كانت تريد أن تلغي اللغة العربية وأن تقصي أهلها الذين يتكلمون هذه اللغة، فهم أهل كيرالا هم هاجوا على هذه الحكومة، فسقطت هناك ثلاثة شهداء، لكن هم نجحوا في هذه العملية. هم كانوا يقولون في هذه المظاهرات أنتم تريدون معنى الخليج ولا تريدون لغتها، كيف هذا؟ ولذلك هم نجحوا في هذه المعركة. إذن هناك معارك كثيرة حدثت في شهر رمضان المبارك، وهم نصروا وهم غلبوا وهم فتحوا في هذه المعارك بسبب النية الصادقة وبسبب وجود هذه المعارك في شهر رمضان المبارك. إذن ما هي الرسالة التي نستلهم من وراء هذه المعارك ومن وراء هذه الفتوحات؟ الرسالة هو أننا يجب علينا أن نقضي هذا الشهر بكل جد وبكل اجتهاد، بكل روي، بكل فكر، بكل تخطيط، بكل تعقل، حتى لا نضيع ثانية من ثواني شهر رمضان المبارك ودقيقة من دقائق هذا الشهر بدون العمل، بدون التخطيط، بدون النصر، بدون طلب من الله سبحانه وتعالى. إذا فعلنا هذا فعلا والله نكون منتصرين على أي حال، لأن النصر من عند الله سبحانه وتعالى. وهذا ما فهمنا من غزوة بدر الكبرى، فقال وما النصر إلا من عند الله. إذا لا ننظر إلى العدد والعدة، لا ننظر إلى الأشياء الخارجية، ننظر إلى ما فعله أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا فعله النبي بنفسه صلى الله عليه وسلم ماذا فعلوا؟ نحن أتباعهم، نحن نتبع سنتهم وطريقتهم، ولكن نترك هذه الأشياء. إذا يجب علينا إذا أردنا النجاح والفلاح والفوز في الدنيا والآخرة، يجب علينا أن نصدق في اتباعه صلى الله عليه وسلم، وأن نصدق في سيرته صلى الله عليه وسلم. والله كل الفوز، كل الفلاح، كل النجاح في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لذلك، وأن يجعلنا من الذين يتبعون القول فيتبعون حسنه. هناك ساعة في يوم الجمعة لا يوافق عبد المسلم قائم يصلي لله سبحانه وتعالى ويسأل الله إلا أعطاه، كما رواه الإمام البخاري رحمه الله. فنحن نسأل الله سبحانه وتعالى عسى أن تكون هذه الساعة ساعة الإجابة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قال الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإذن يقول النبي صلى الله عليه وسلم أفضل أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله ورسوله رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي
أي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم ومن آذاهم فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله ومن آذى الله يوشك أن يأخذه ويكبه في النار. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر وأقيموا للصلاة.